السلام عليكم إخوان أخوات، أتمنى إن شاء الله الكل يكون بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم إن شاء الله غنديرو واحد الطاجين القمرون بالبيض، ولا كاين اللي كيسميها غامبا، بحال إخواننا الشماليين كيسموها غامبا. عندنا واحد القدر ديال تقريبا ديال نصف كيلو ديال القمرون. التنقية ديالو هي كنقيوها راه ساهلة. كنحاولو نشدو إن شاء الله هادشي اللي لقيناه، كنديرو واحد الكاسرونة فيها الماء، وكنحاولو نديرو فيها هاد القمرون اللي لقيناه يغلي تقريبا واحد كيما نقولو حنا نص طيبة، تقريبا شي نص طيبة تقريبا يغلي تقريبا. المقادير اليوم إن شاء الله غنديرو، عندنا صلصة الطماطم، عندنا قزبر معدنوس، عندنا ثومة مطحونة، عندنا سكينجبير، عندنا البزار، عندنا التحميرة، عندنا الكمون. كما كتشوفوا هاد المطيشة الصلصة ديالها، قزبر معدنوس، ثومة مطحونة، عطرية كما ذكرنا سابقا، تقريبا شي نص كويس الزيت رومية صغير. كاين اللي بغى يدير زيت العود مرحبا بيه، يطيب بها. انا كنحركو مزيان باش كتجي مشرملة، يعني يدويا. حنا كندير كلشي بسيط كأي مطبخ مغربي بسيط. نحركناه مزيان و même temps راه كتغلي كيغلي قمرون. دابا راه جبدناه حيدناه وصفيناه، كنحاول نقيو ولا كان شي رجيلات شي حاجة باقيين تمايا، ايوا كنرميهم في ديك الشرموله ديالها. راه كما كتشوفوا تاهي طابت نص طيبة. كنحاول ما امكن نحركوها شوية، نخلطوها مزيان باش تدخل هاد الشرميله ديالها مزيان. ومرة مرة كنقلبو هاد البطبوط. ايوا عندنا واحد 5 البيضات هاهما روميين، حبذا لو كانوا بلديين احسن، ولكن درت انا روميين. كيتحركوا مزيان. هادي فاش كيطيب القمرون تقريبا الشرمول ديالو كنلوحو البيض فوق منه، وكنحاول ما امكن نحركو بشوية بشوية. ايوا مرة مرة بطبوط حتى كما كتشوفوا تقريبا راه طاب. كنرشو واحد شوية الكمون من فوق لان الكمون كتعطي واحد النسمه زوينة. هادي في اخر المطاف. والزيت بلديه، زيت العود. ايوا الطويجين وجد. ايوا ما نساوش البطبوط ديالنا، خصنا نقلبوه ان شاء الله حتى هو. ايوا الاخوان الاخوات بالصحة والراحة، نتمنوا ان شاء الله الطاجين يعجبكم باذن الله. الى فيديو قادم.